مرحبا. اليوم رح احكي عن الهيكابس اي الحزوقة. كيف بتتكون الحزوقة؟ بحالة انتفاخ المعدة في ريسبتورز على باب المعدة بترسل خبر للدماغ، عادة خلال الشهيق اي اخذ التنفس ومساعدة عضل التنفس. الفوكال كوردز اي الاوتار الصوتية بتكون فاتحة تيدخل الهواء وفجأة بتسكر، حابسة مع الهواء داخل المعدة. اما الهواء اللي جاي من برا بيصطدم بالفوكال كوردز اللي مسكرين وبصير في عنا هواء مرتد. بهالحالة اللي فيها هواء محبوس جوا المعدة وهواء مرتد على الأوتار الصوتية بصير في حزوقة أي هيكب. الثعلب بتصير خلال الزفير مع تسكير الأوتار الصوتية، أما الحزوقة بالعكس بتصير خلال الشهيق مع تسكير الأوتار الصوتية. صحتكم مهمة بس الأهم تحافظوا عليها. تروني بكرة مع تب جديد. تشاو.